دابا السؤال 5 غادي يبين لنا شويه السؤال وداك الجواب اللي جاوبنا على السؤال 4. علاش؟ باسكو كيقول كيل سون لي دومين ou la technologie est utilisée. قلنا dans des domaines spécifiques ياك. إذا شنو هما دابا هاد لي دومين سبيسيفيك اللي ممكن نتحدثوا فيهم على لا تكنولوجي؟ فوالا لي دومين سبيسيفيك عندنا هنايا اكطويلمون تو لي دومين جميع المجالات بينيفيسي دي تكنولوجي. بحالاش؟ لا سونتي، المجال ديال الصحه، هذاك السكانير، الراديو اتسيتيرا، دوك لي زاباري باش كدير التحليلات، باش كدير العمليات اتسيتيرا، كلشي سيتين تكنولوجي. لو ترونسبور عندنا الطيارات، الغواصات، القطارات اتسيتيرا، لي زوطوموبيل حتى هما لو ترونسبور. فوالا لا كومونيكاسيون عندنا دابا التليفون، الطابليت، انترنت اتسيتيرا. لي لوازير حتى في المجال ديال الترفيه ديال الالعاب حتى هو كاين لا تكنولوجي، باسكو كاع نتفكروا غير لي جو فيديو اتسيتيرا سو سون حتى هما راهم مبنيين على واحد لا تكنولوجي. لا ريشيرش، البحث العلمي حتى هو فيه لا تكنولوجي. Pour la cinquième question, elle est utilisée, c'est-à-dire la technologie est utilisée dans des domaines comme la santé, le transport, la communication, les loisirs et la recherche. Bien sûr, d'autres domaines existent. La dernière question, d'où vient la technologie? كيفاش كنحصلوا على هاد التكنولوجي؟ منين كتجينا هاد التكنولوجي؟ عندنا واحد الجمله هضرنا عليها بعداتي هي هذه: sans science il n'y a pas de technologie. بدون علم ما كايناش التكنولوجي. اذا منين كتجي لا تكنولوجي؟ il vient de la science. هي الثمره ديال العلم، الثمره ديال لا سيونس. لا تكنولوجي هي الثمره، المنتوج ديال لا سيونس. La technologie vient de la science. Le titre de la leçon est la lexique thématique des sciences et des technologies. غادي نعرفوا في هذا الدرس هذا واحد المجموعه من الكلمات، لي مو، لو فوكابولير اللي مرتبط بالمجال ديال العلم وديال لا تكنولوجي. فوالا هنايا دون جو روتيان عطاونا واحد المجالات مفرقين على واحد المحاور، وكل واحد المحور شنو هي الكلمات اللي مرتبطه بلا سيونس اي لا تكنولوجي، وكاينه في كل محور من هذه المحاور. دي مو سو رابورتون او سيونس اي او تكنولوجي. عندنا دي نو جينيرو، سيونس علم، تكنيك تقنيات، تكنولوجي هي بالعربيه كنقولوا تكنولوجيا، لابوغاتوار مختبر، ريشيرش البحث يعني سيتادير البحث العلمي، انفونسيون اختراع، ديفلوبمون تطور ولا تطوير، انرجي الطاقه، l'énergie بانواعها، l'énergie ديال لو شاربون الفحم الحجري، le pétrole, gaz naturel, le vent, le soleil, etc. Et il y a ici des noms pour désigner des personnes et des domaines. Des personnes bien sûr اللي عندهم علاقه بلا تكنولوجي et la science, par exemple comme savant, chercheur, inventeur, laborantin, technicien, ingénieur. Voilà. Des domaines comme santé, communication, transport, recherche, vie domestique. La vie domestique هي bien sûr ما يرتبط بالحياة ديالنا في المنزل، حتى هي فيها بزاف ديال التكنولوجي. l'espace الفضاء، enseignement التعليم، agriculture الفلاحة، l'industrie, l'aviation, c'est-à-dire dans tous les domaines de la vie ممكن نلقاو فيهم la technologie. Des adjectifs nouveaux, nouvelles, utiles, نافع، scientifique علمي، complexe مركب، معقد، industriel يعني صناعي، agricole فلاحي etc. Range ces mots désignant 4 objets issus de la technologie actuelle dans le tableau. Alors عندنا هنايا 1 2 3 4 mots وعندنا هنايا 4 cases في هذا لو طابلو هذا. تري بيان. اذا كل كلمه غادي نحاولوا نلقاو لها الخانه المناسبه. بيان سور هاد الكلمات هادو مرتبطين بلا تكنولوجي اكتويل يعني التكنولوجيات الحديثه. فوالا الوغ عندنا هنايا غنمشيو لافيون، عندنا اسباس الفضاء، اوزين يعني المصنع او المعمل، اتموسفير تيرستر يعني الفضاء او الغلاف الجوي، الغلاف الجوي ولا اللي قريب من الارض، سو سول يعني تحت الارض. تري بيان. غنبداو بافيون اي فوزي. افيون هي الطياره، فوزي هي المركبه الفضائيه ولا الصاروخ الفضائي. تري بيان. اذا عندنا ليسباس اللي هو الفضاء، وعندنا لاتموسفير تيرستر. اذا بيان سور غنكتبوا لافيون دون لاتموسفير تيرستر.
إذا هي كتبقى حدها الغلاف الجوي، ديك الطبقة ديال الفضاء اللي قريبة من الأرض لاصقة مع الأرض. لا فيزي نو كتخرج منها وكتمشي في الفضاء. فوالا بقى لنا روبو مينيي اي اورديناتور. روبو مينيي هو اللي كيخدم في دون لي مين. لي مين هما المناجم. اذا المنجم كاين سو سول تحت الارض. الوغ فا يكري سي روبو مينيي. روبو فوالا ما كاينش تيغي مينيي. وبقى بيان سور لورديناتور اللي ممكن نلقاوه الصراحه في الماء. في جميع هاد نلقاو لورديناتور هنا وهنا وهنا. داكوغ. Voilà. Relie chaque mot à sa définition. On a ici des mots rapportant au thème de la technologie et de la science. On a la définition de chaque mot. On a science, on a tablette, bien sûr, لوحة إلكترونية ولا لوحة لمسية ولا etc. Invention, اختراع. Laboratoire, مختبر. Savant هو العالم. Inventeur هو المخترع. Et robotique. Robotique شي حاجة qui rapporte au robot. Bien sûr. يلا. Alors, action d'inventer هي invention. داكوغ. غادي نمشيو حتى نشوفوا هاد سافون اي انفونتور. عندنا هنا كي، عندنا هنا كي، اذا غتكون وحده من هادو. الوغ كي اكيمولي دو نومبروز كونيسونس سيانتيفيك. شي واحد اللي اكيمولي سيتادير كون وجمع واحد الخبره. دو نومبروز كونيسونس بزاف ديال المعارف العلميه، خبره علميه كبيره. الوغ سي ان كونيسونس سيانتيفيك. سيانتيفيك هو لو سافون. Voilà, on chauffe à l'autre. Inventeur qui imagine et met au point de nouvelles technologies. شي واحد اللي كيستطيع يتصور لنا، يتخيل لنا ويطبقها ويصنع يخترع دو نوفيل تكنولوجي، شي حاجه اللي جديده. هذاك انفونتور مخترع. فوالا. عندنا هنايا لابوغاتوار. لابوغاتوار هو المختبر. تري بيان. وكنشوفوا هنايا ان lieu de recherche، مكان ديال البحث. où les scientifiques mènent leur expérience، اللي فيه العلماء لي scientifiques كيديروا التجارب العلميه ديالهم. alors voilà c'est ça le laboratoire. très bien. une tablette c'est quoi؟ tablette, le smartphone, l'ordinateur, le PC portable, c'est ça, tout ça ce sont des ordinateurs. نزيدو نكملو. ordinateur à écran tactile. عنده واحد l'écran tactile dépourvu de clavier ou de souris. ما عندوش الكلافيي، ما عندوش لا سوري. alors هو هذا. لا طابليت هي ان ordinateur ما عندوش طابليت، ما عندوش كلافيي، ما عندوش سوري. تري بيان. اش بقى؟ بقات لينا روبوتيك وبقات لينا سيونس. اذا كنشوفوا في الاخر ديال هذه كاينه الكلمه ديال روبو. اذا تري بروبابل تكون هذه هي هادي. داكوغ. وعندنا هنا بقات لنا سيونس. سيونس بقات لنا هنا ensemble de connaissances et de travaux étudiant des faits vérifiables. اذا ensemble de connaissances يعني مجموعه من المعارف et de travaux والاعمال. étudiant اللي كتدرس لينا des faits vérifiables، واحد كتدرس لينا واحد الاحداث، واحد الافعال، واحد الوقائع vérifiable اللي ممكن نتحققوا منها، ممكن نخضعوها للتجربه. الوغ هذه هي لا سيونس. داكوغ. Et وبقات لنا فوالا روبوتيك هي هذه. روبوتيك ensemble de techniques de conception et de réalisation des robots. إذا هي هو داك العلم اللي من خلاله كنصنعوا لي روبو. فوالا. trouve le mot évoqué par chaque liste. très bien. فوالا. نقراو هاد الكلمات هادو. ابل، بوات فوكال، انتين، غولي، باتري. ايوا ونشوفوا اين كلمه كتجينا في البال. تري بيان. الوغ عندنا ابل. ابل هي نداء، وهي ايضا مكالمه. لا بوات فوكال. لا بوات فوكال كلشي كيعرف سي كوا لا بوات فوكال، يعني شي واحد كتصل به ما كيتلقاهش كونيكتي او ريزو، اذا كتسجل واحد الميساج ديالك دون لا بوات فوكال. عندنا انتين غولي. انتين غولي هو الريزو، داك البيلي الكبير اللي سميتو لو بيلون كاع ديال الحديد اللي كيكون فيه دي زونتين اللي كتربط ما بين التليفون اللي في يدك انت وما بين ان اوتر ريزو. الوغ اي لا باتري. لا باتري بيان سور فوالا كاينه في البيسي بورتابل، كاينه في الطابليت، وكاينه حتى في التليفون. مي فوالا اون فا دير ايسي ان تليفون بورتابل او بيان تليفون.
Voilà. خاصة واحد l'accent هنا. Moteur de recherche, réseau social, OODB. إذن moteur de recherche par exemple بحال جوجل. réseau social هي الشبكات الاجتماعية par exemple تويتر، يوتيوب، فيسبوك etc. ODB يعني الصبيب مرتفع. إذن هنا واضح أننا رحنا كنهضروا على الانترنت. D'accord. Télécommande, parabole, écran, chaîne. Alors télécommande, bien sûr, tout le monde sait c'est quoi une télécommande. Parabole هو الصحون المقعرة. البارابول حتى بالدارجة. l'écran الشاشة. la chaîne هي القناة. إذن واضح أننا كنهضروا على télévision. Voilà. Alors, dans la première question dont je m'évalue, on entoure les mots ou les expressions qui concernent les technologies de l'information. Et donc, la technologie de l'information, c'est un المجال اللي كيقول شنو هو تكنولوجيا المعلومات. تكنولوجيا المعلومات. Très bien. هذا نحاولوا نعرفوها دابا شويه نقربوا منها ملي غنشوفوا هذه الكلمات. Alors, إلا قلنا مثلا تليفون بورتابل واش عنده علاقه مع التكنولوجي دو لانفورماسيون؟ وي. إلا قلنا الطياره نو. كاميرا خليها بلاتي شويه. ساتيليت يعني قمر اصطناعي وي. لو روبو نو. فيديو كونفيرونس وي. اسبيراتور يعني داك اللي كنجمعوا به الغبره في الدار الزربيه ايتترا نو. انترنت وي. تيلي ترافاي وي. العمل عن بعد. اوتوكويسور يعني شي حاجه اللي كنطيبوا بها شي حاجه في الكوزينه وهذا نو. اسبيراتور بحال هادي. فواتور الكتريك حتى هي لا. اذا بقى لينا كاميرا الا قلنا تيلي ترافاي وإلا قلنا فيديو كونفيرونس. هذيك لا فيديو كونفيرونس باش دارت الوغ ضروري ماشي كاميرا. داكوغ. فوالا من هذا الباب ممكن ندخلوها. بار لانترو دون شاك ليست. اذا عندنا واحد لا ليست فيها كيلك مو 4 لي ليست هنايا وفيهم واحد الكلمه اللي شويه مخالفه عليهم ما كتلاقاش معاهم في شي حاجه كلهم هما كيجتمعوا في واحد الحاجه هي القاسم المشترك بيناتهم ولكن هذيك الكلمه الاخرى نو. عندنا فيزي قلنا المركبه الفضائيه لافيون الطياره تي جي في هادو كلهم اش كيربط بيناتهم؟ السرعه. فيلو بيكالا واش كتربطها معاهم السرعه؟ نو. اذا جو في باغي فيلو. écran clavier baguette souris. alors هادو واحد المكونات ديال البي سي باغ اكزومبل مي لا باغيت واش حتى هي؟ نو. لابوغاتوار ريشيرش سافون بروموناد مختبر بحث علمي عالم نزهه نو. بورتابل راكيت écran باتري. اذا بورتابل تليفون بورتابل عنده écran عنده باتري مي راكيت نو ما عندهاش علاقه مع هادشي. Sur une feuille, décris en 3 lignes ton ordinateur, ton portable, ton téléphone portable ou ta tablette. De quoi sont-ils composés? Quelle est leur utilité? Comment doit-on les utiliser? Alors, في 3 ديال السطورة غتوصف لينا l'ordinateur ديالك أو لا تليفون بورتابل أو لا تابلت. غتجاوب لنا 3 الأسئلة. De quoi sont-ils composés؟ مناش هو مكون. Quelle est leur utilité؟ شنو هي الوظيفه ديالو لاش كتستعمل. اي كومون دواتون لي زيتيليزي كيفاش خصنا نستعملوه. بيان سور كيفاش خصنا نستعملوه الاستعمال السليم المفيد. Pour cette dernière question, moi j'ai choisi de décrire ma tablette. Alors ma tablette est un appareil numérique qui a la forme d'un écran tactile. Je l'utilise pour se connecter à Internet dans le but de faire des recherches ou suivre des leçons à distance. J'y installe juste les applications utiles. À titre d'exemple, un antivirus. مبغيناش نطولوا بزاف. 3 هاد لي كيسيون هنا صعيب بزاف نديروهم في واحد الشكل مختصر بحال هكا. مي فوالا ما طابليت ايت ان اباراي نيميريك. الطابليت ديالي هي جهاز رقمي كي لا فورم دان ايكران تاكتيل. شنو هي بغينا نوصفوها؟ شنو هي كلها تقريبا ايكران. بيان سور هذا لا فاس اللي كتبان لينا. جو ليتيليز بور سو كونيكتي ا انترنت. كنستعملها باش نتكونيكتا في الانترنت. Très bien. علاش غنتكونيكتا في الانترنت؟ dans le but de faire des recherches ou suivre des leçons à distance. باش
ندير ابحاث او لا نتبع دروس عن بعد. جي انستال جوست لي زابليكاسيون اوتيل، كندير فيها فقط لي زابليكاسيون المفيده النافعه. اتيتر ديكزامبل ان انتي فيروس، بحال لونتي فيروس باغ اكزومبل. فوالا سي لا فان دو سيت سيونس. كنتمنى لكم الاستفاده صادقا، كنتمنى لكم الاستفاده. شاهدوا مزيان، قراو مزيان. au revoir.